عنده حوض المواعين يقول لي انت جايباني اغسل لك المواعين. شفتوا بس بيفهم ازاي؟ يعني ده اخرتها كمان. هو والبورصه عليا كمان، البورصه ابو نظره وحشه ده. رحت شده قلت له شوف البورصه ده واقف لي من بدري بيبص لي وابص له يقول لي انت بتتكلمي على البورصه كل ده؟ انا بتكلم على البورصه وهو نيته راحت فين. كان شكله مرعب قوي. شكله يخوف وانا وحشه. انا وحشه قوي قوي يا ماما يخوف. I will run, I will climb, I will soar.